اللهم افتح على طلابنا فتوح العارفين، واجعلهم من عبادك الموفقين. اللهم ارزقهم فصاحة اللسان وسرعة البيان، واربط على قلوبهم عند الامتحان، ونور بصائرهم بنور الإيمان. اللهم ذكرهم ما غاب عن البال، وسدد أيديهم في الجواب والأقوال، واجعل الصعب عليهم سهلا، والمر في مذاكرتهم عسلا. اللهم أبعد عنهم التشتت والنسيان والضيق والقلق والخذلان،